أتوقع بأن هذا أهم مقطع ستشاهده في حياتك فيما يتعلق في العملات الرقمية. سنقوم في هذا المقطع بشرح السلاح الفتاك أو الأداة أو الموقع التي سنستخدمها في تحليل العملات الرقمية ومعرفة درجة الأمان لكل عملة رقمية. موقع skynet.certic.com. سكاي تقوم بإصدار نسبة مئوية للتعبير عن درجة أمان العملات الرقمية. ففي هذا الدرس سنقوم بتشريح هذه الأداة وشرح تفصيلي لطريقة التعامل معها. بالبداية سكاي نت هو نظام مبتكر يقوم بفحص الوضع الأمني للمشاريع في الوقت الفعلي أي لحظيا من خلال بيانات موجودة على السلسلة وخارجها، ويقوم الآن بمراقبة أكثر من 12 ألف عملة رقمية، وتم تطويره من فريق عالمي متميز من الباحثين والأكاديميين، ويتم تقييم العملات الرقمية بشكل مستقل بغض النظر عن انتماء المشروع إلى سيرتك أو لا، حيث تصدر سكاي نت نسبة مئوية تسمى بالسكيورتي سكور، حيث يتم حساب نقاط الأمان من خلال تجميع نقاط فرعية من إشارات مختلفة، حيث تشير الدرجة العالية عن أداء أفضل لهذه العملة، والعكس صحيح، حيث يتم إصدار السكيورتي سكور بالاعتماد على أكثر من 15 معيار أو إشارة مندرجة تحت 6 فئات رئيسية، وكل فئة تنقسم إلى عدة أقسام. في البداية سنتحدث بشكل إنشائي ونقوم بالتعريف بشكل سطحي، ومن ثم سنأخذ مثال عملي ونقوم بالتطبيق. أولا لدينا الكود سيكوريتي، حيث يتم تقييم الخطوات التي اتخذها الفريق لضمان أمان الكود ومراجعته وتطويره. والمعيار الثاني الذي يسمى Fundamental Healthy أي الصحة الأساسية، يتم قياس شفافية الفريق والمشروع والهيكلية العامة وجودة الوثائق والمؤشرات التي يتم تقديمها، لأنه في هذا القسم لبعض العملات يتم التحقق من الفريق المطور ويتم عمل معه مقابلة ويتم التأكد من شخصيته ويقدم الأوراق والوثائق التي تعبر عن خبراته وعن مكان إقامته، حيث سنقوم بالتطرق إلى هذا الأمر لاحقا. أما المعيار الثالث الذي يسمى Operation Resilience، يؤخذ هنا بعين الاعتبار التحديات التي قد يواجهها المشروع وكيفية التغلب عليها وطريقة الاستجابة للمخاطر الأمنية. طبعا جميع هذه الفئات يتم دمجها ومن ثم الخروج بالسكيورتي سكور. ليس هنالك داعي أنت أن تدخل في هذه التعقيدات، فعندما نكمل هذه الدروس ستكون قادر على فهم درجة أمان هذه العملة بشكل بسيط من دون الدخول في التعقيدات. فإذا شعرت بأنك مستصعب لفهم هذه الأمور لا تقلق، عندما نكمل سيصبح كل شيء سهل. أما بالنسبة للمعيار الرابع الذي يسمى Community Trust، هنا يتم قياس التفاعل على منصات السوشيال ميديا مثل التويتر والديسكورد والتليجرام وعمل خوارزمية معينة والخروج بسكور معين. وفي الماركت ستابيليتي، هنا يأخذ بعين الاعتبار قدرة المشروع على الحفاظ على قيمة مستقرة يمكن التنبؤ بها مع مرور الوقت دون أي تقلبات كبيرة، أيضا سنقوم بشرحه بشكل مفصل لاحقا. أما بالنسبة عن الجفرنس سترينث أي قوة الحوكمة، يتم هنا قياس قوة المشروع من حيث العمل بطريقة لا مركزية من حيث اتخاذ القرار، ويتم أيضا قياس نسبة توزيع التوكن أو العملة المشفرة على المحافظ. فليس هنالك داعي أن تقوم بالدخول إلى المحافظ وحساب كل شيء بنفسك، قام هذا الفريق الأكاديمي بإخراج لك نسبة تعبر عن قوة الحوكمة. هكذا نكون قد انتهينا بالتعريف بشكل أساسي وبسيط عن جميع هذه النقاط. الآن سنأخذ مثال عملي ونقوم بالتطبيق لكي يسهل علينا فهم الأمر. سنقوم باختيار عملة بوليغون والتطبيق عليها. كما نشاهد بأن عملة بوليغون أو ماتيك التقييم الخاص بها هو 94%، وهنالك 6 نقاط يتم قياس نسبة الأمان وعمل معادلة معينة، ومن ثم يظهر لنا الأفرج الكلي. فسنبدأ الآن في الدخول في النقطة الأولى الكود. سنقوم بالنقر عليها هنا في الأعلى، فستظهر أمامنا هذه الشاشة. نشاهد بأن تقييم هذه العملة من ناحية الأمان هو مرتفع جدا excellent، وتم تصنيف هذه العملة من التوب 10 من ناحية السكيورتي للعملات المدرجة على سكاي نت. وفي هذا الصندوق الهام يظهر لدينا الهيستوري أي التاريخ للنسبة المئوية لهذا المشروع، لأن هذه النسبة تتغير فيتم تسجيل كل نسبة وتخزينها لكي تكون لدينا صورة ورؤية واضحة لهذا المشروع على مدار الشهر. فمثلا هنا يمكنك اختيار 30 يوما ومشاهدة الاستقرار لهذه النسبة، فستجدها تقريبا ثابتة، فهذا يعبر عن ثبات وقوة الكود. أما بالنسبة للكود أوديت هيستوري، الآن عندما تقوم العملة بالتقديم لشركة سيرتك لكي تقوم بتدقيق الأكواد البرمجية الخاصة بها، تصدر شركة سيرتك تقرير مكون من عشرات الصفحات، ولكن بناء على طلب المجتمع الذي استصعب قراءة هذه التقارير المعقدة، قامت شركة سيرتك بتبسيط الأمور ووضع بعض النقاط الأساسية والمختصرات التي يمكنك النظر إليها، بالتالي ستتكون لديك صورة عامة عن هذا المشروع، ولكن لا بأس أن تقوم بقراءة التقرير بالكامل. ولدينا سلسلة كاملة بخصوص قراءة التقارير سأقوم بوضع الرابط في الوصف، ولكن لا نريد أن نقوم بتعقيد الأمور في هذا الدرس. في البداية كما نشاهد هنا تنقسم أنواع العيوب أو المخاطر البرمجية إلى 5 أقسام: كريتيكال وميجر وميديوم وماينر وانفورميشنال. قمنا بترجمتها إلى اللغة العربية لتسهيل
الفهم. طبعا تم ترتيبها حسب الخطورة، فإذا شاهدت مشروع لديه finding من نوع critical فاعلم بأن الأمر خطير. فدائما عند الدخول إلى أي مشروع إذا شاهدت بأن هنالك finding تصنيفها critical ولم يتم حلها بعد فلا تستثمر بهذا المشروع. فكما نشاهد هنا تم اكتشاف عيب برمجي حرج ولكن قام فريق متك بحله، فكما نقرأ resolved أي تم الحل، ولكن هنالك حالات أخرى ستشاهد unresolved أي لم يتم الحل، وحالات أخرى partially resolved أي تم الحل بشكل جزئي، وحالات أخرى acknowledge أي أقر الفريق بهذا الأمر ولكن لم يقم بعمل التحسينات اللازمة. ودائما يجب أن تقوم بالتأكد بأن الفريق قام بحل هذه المشاكل أو قام على الأقل بعمل التحسينات اللازمة. وكما قلنا لدينا سلسلة كاملة قمنا بمراجعة أكثر من 10 مشاريع ووضحنا هذا الأمر، سأضع الرابط في الوصف. أما بالنسبة للتصنيف الذي يسمى major، يمكن هنا أن تشمل المخاطر الرئيسية، قضايا المركزية والأخطاء المنطقية في ظل ظروف محددة. يمكن أن تؤدي المخاطر الرئيسية إلى فقدان الأموال أو السيطرة على المشروع. وأشهر الفايندنج الموجودة في هذا التصنيف دائما تتعلق بالمركزية والامتيازات التي قد تلحق الضرر في المشروع. أما بالنسبة للميديوم قد لا تشكل المخاطر المتوسطة خطرا مباشرا على أموال المستخدمين، لكنها يمكن أن تؤثر على الأداء العام للمنصة. وأيضا في الماينر يمكن أن تكون المخاطر من هذا النوع شبيهة بما سبق ولكن على نطاق أصغر، فهي عموما لا تضر بالسلامة الكلية للمشروع ولكنها قد تكون أقل كفاءة من الحلول الأخرى. أما بالنسبة على الانفورميشنال غالبا ما تكون الأخطاء المعلوماتية عبارة عن توصيات لتحسين أسلوب الكود أو عمليات معينة تندرج ضمن أفضل ممارسات الصناعة، فهي عادة لا تؤثر على الأداء العام للكود. الكلام واضح، وإذا كان لديك أي تساؤل ما عليك فقط إلا أن تقوم بطرح السؤال الذي تريده في قسم المساعدة في المدرسة الخاصة بنا على التليجرام، سأترك الرابط في أول تعليق. وكما قلنا لتسهيل الأمر على المستثمرين قام الفريق المطور لشركة سيرتك بوضع صندوق يسمى هنا Centralization Overview أي النظرة المركزية، وتم وضع أشهر المخاطر هنا بشكل مبسط من دون الحاجة إلى الدخول إلى التقرير وقراءته. دائما أكبر حجم من السرقات في العملات المشفرة يتم بسبب المركزية، بسبب التحكم المركزي في المشروع. فدائما يجب عليك أن تكون حذرا. إذا شاهدت أي عملة رقمية تمتلك تحكم مركزي يجب عليك أن تقوم بقراءة التقارير والتأكد من درجة خطورة هذا الأمر، ومن ثم يمكنك بناء قرارك الاستثماري بناء على التحليل الخاص بك. ولكن من أشهر المخاطر المتعلقة في المركزية أولا سنقوم بشرح الديستريبيوشن. الآن عندما يتم إنشاء العقد يتم إرسال جميع الرموز المميزة أو معظمها إلى ناشر العقد أو إلى عنوان واحد أو أكثر، ويتم تحديده مسبقا. ويمكن أن تؤثر أنشطة هذه العناوين على قيمة الرمز بسبب مثلا إجراء عمليات التداول على هذه الرموز، فبالتالي يوجد تحكم مركزي لأحد الحسابات المميزة في هذا الأمر، فيستطيع مثلا أن يقوم ببيع هذه العملات وسيتعرض المشروع الخاص بك للضرر. وهنا كما تشاهد تم تصنيفه نون أي بأن هذا الأمر غير موجود في عملة ماتيك. ثانيا أحد أهم الخطور وأخطرها ألا وهو الأبجريد، أي يعني عمل أبجريد أو تحديث للعقد. الآن كما هو شائع لا يمكن تعديل على الأكواد العقد الذي تم نشره على البلوك تشين، وهذا هو بيت القصيدة في الاتفاقية الغير قابلة للتغيير على السلسلة. فعندما يرغب المطورون في تحديث الأكواد البرمجية للترقيات المنطقية أو إصلاح الأخطاء أو التحديثات الأمنية يتعين عليهم نشر عقد جديد، مما يؤدي إلى إنشاء عنوان جديد للعقد. فلحل هذه المشكلة يتم إضافة شيء يسمى بالبروكسي كونتراكت، أي يتيح إمكانية الترقية لهذا العقد مع الحفاظ على نفس العنوان، وهذا هو الحل الأكثر اعتمادا حاليا. ويتم هذا الأمر دون إجماع المجتمع أي يتم التحكم به بشكل مركزي. وهذه العقود القابلة للترقية ويكون هنالك دور امتياز يسمى بالبروكسي أدمن، أي هنالك أدمن ولديه برايفت كي، ففي حال قام أحد باختراق البرايفت كي يستطيع أن يقوم بتغيير هذا العقد وتغيير المنطق الخاص بالعقد، فبالتالي سيتعرض المشروع للضرر. وفي بعض الأحيان يكون أصلا الفريق احتيالي وقام بوضع هذه الخاصية لكي يستطيع أن يقوم بسرقة المستثمرين. وحصل هذا الأمر سابقا مع PAID نتورك، حيث استطاع المخترق أن يقوم بسرقة البرايفت كي للبروكسي أدمن وقام بعمل ترقية للعقد وقام بتغيير المنطق الخاص به، ومن ثم قام بحرق العملات للمستخدمين وقام بطباعة عملات جديدة لنفسه، ومن ثم قام ببيعها. فهذا الأمر خطير جدا، ودائما قبل أن تقوم بعملية استثمار يجب أن تنظر إلى هذه النقطة. وهنا في هذه الحالة نن، أي هذا الأمر لا يوجد لدى عملة بوليغون. أما بالنسبة للنقطة الثالثة ألا وهي بريفليج أي الامتيازيات، هنا يشير بأن الأدوار المميزة تمتلك سلطة التحكم في الوظائف التي يمكن أن تؤثر على المشروع. فمثلا في بعض الأحيان يتم إعطاء دور مميز لأدرس معين، فمثلا يستطيع هذا الأدرس أن يقوم بطباعة كميات لا نهائية من العملة الرقمية، بالتالي سيتدمر السعر، وهذا الأمر يتم عمله بدون الرجوع إلى تصويت المجتمع. أو مثلا يستطيع أن يقوم بسحب السيولة والكثير من الأمور الأخرى. وهنا أيضا كما نشاهد نن أي لم يتم العثور على أي امتيازات في هذا العقد الذكي.
الذكي. وهنا في الأذر أي تعني بأن هنالك مخاطر لا يوجد لها تصنيف معين كالتي شرحناها سابقا، ولكن يمكن لهذه المخاطر أن تؤثر على أداء المستخدمين وأصولهم، وسنقوم بشرح أشهر الأنواع لاحقا. أما في هذا الصندوق سيرتك فورمال فيريفيكيشن، فهنا نتحدث عن الفورمال فيريفيكيشن التي قمنا بشرحه سابقا، وهي عبارة عن تكنولوجيا تم برهنتها رياضيا تقوم بعمل اختبارات صارمة للكود البرمجي والتأكد من خلوه من أي أخطاء، وأيضا تقوم بالتأكد بأن هذا الكود البرمجي يعمل أو ينفذ الأمر المطلوب منه أو المقصود منه، لأنه في بعض السيناريوهات يقوم الكود البرمجي بإظهار نتائج لم يتم برمجته من أجلها، فبالتالي يؤدي ذلك إلى ضرر في المشروع. ونشاهد هنا non applied أي لم يتم عمل formal verification. هكذا انتهينا من الكود audit history من قسم الكود. الآن سنكمل الأقسام الأخرى. هنالك شيء يسمى بالأوديت كفرج، فهنا نشاهد بأن ماتيك لديها 5 كونتراكت أي 5 عقود ذكية على شبكات مختلفة، ونسبة الأكواد التي تم تدقيقها هي 14%. وهنا في هذا القسم تقوم شركة سيرتك بتقسيم قاعدة البيانات البرمجية للعقود الذكية على شكل كتل لكل مجموعة تعليمات برمجية معينة، وتقوم بمقارنتها مع قواعد البيانات الموجودة لدى شركة سيرتك لكي يتم معرفة نسبة الأكواد المدققة إلى الغير مدققة. أي مثلا هنا لدينا 5 كونتراكت يتم تقسيمها، كل كونتراكت ينقسم على عدة أقسام أي قواعد بيانات منفصلة، والأكواد التي يتم تدقيقها يتم مقارنتها بالأكواد الحالية الموجودة لماتيك لمعرفة النسبة المئوية المدققة. أما هنا في أوديت فريشنس، هنا يعبر عن عدد العقود الذكية وأسطر التعليمات البرمجية التي تم نشرها بعد التدقيق، أي بعد عملية التدقيق الأخيرة تم نشر 16 كونتراكت أي تقريبا ما يزيد عن 7000 سطر برمجي. وهنا من خلال هذا الأمر يمكنك أيضا أن تكشف نسبة تطور المشروع، أي بأن هنالك تحديثات تمت بهذا الحجم، وهنا يظهر التاريخ الذي تم به آخر عملية تدقيق. أما في قسم الجيت هاب مونيتورنج، موقع الجيت هاب هو موقع يقوم المبرمجين أو المطورين برفع الأكواد البرمجية الخاصة للبروتوكول الخاص بهم على هذا الموقع، فتم عمل معادلة معينة لتوضح درجة التطور والنمو لهذا المشروع من خلال النجوم التي حققها هذا المشروع من المطورين، ومن خلال التحديثات والتطويرات في الأكواد البرمجية. وهنا يظهر لدينا عمر الحساب، وهنا في هذا الصندوق يظهر لدينا Activity Hit Map أي يعبر عن حجم التطوير والنمو في هذا الحساب. فهذه الألوان مرتبة حسب التصنيف من less أي قليل إلى more أي أكثر. تستطيع أن تقوم بمعرفة التواريخ التي تعبر عن نمو هذا الحساب في الجيت هاب. هكذا قد نكون انتهينا من قسم الكود في السكيورتي سكور. الآن سنتحدث عن المعيار الثاني الفاندمنتال، فسنشرح الأمور التي يتم الاعتماد عليها لإصدار النسبة المتعلقة بالفاندمنتال. بالنسبة للصف الأول كما شرحنا في الأعلى، تظهر نسبة التقييم لهذا القسم وهو من التوب 10 بالنسبة للمشاريع الموجودة على سكاي نت، وهنا يظهر التاريخ، وهنا يظهر سجل التقييم لهذا القسم. أول نقطة مهمة في هذا القسم هي ال KYC أي Know Your Customer أي اعرف عميلك، وهذا أمر هام جدا وخاصة للمشاريع الناشئة والجديدة، وبالأخص المشاريع التي تحتوي على تحكمات مركزية. ففي هذه الحالة يتم التحقق من الفريق التابع لهذا المشروع، فهذا الأمر يزيد من مصداقية وشفافية الفريق. وكما نشاهد هنا بأن ماتيك لم تحصل على الكي واي سي مثلا من سيرتك، وفي هذا الصندوق يعبر أيضا فيما إذا كان تم أخذ كي واي سي من مواقع أخرى من طرف ثالث ليس فقط من سيرتك. وفي هذا الصندوق أيضا أمر هام، توفر سيرتك خدمة التدقيق مجانا وتوفير أغلب منتجاتها بشكل مجاني في حال قام المشروع بالوصول إلى رقم معين من التصويت، أي يمكن للمجتمع أن يقوموا بالدخول للعملة الخاصة بهم والتصويت. فبالتالي إذا تم جمع رقم معين محدد مسبقا سنقوم بشرحه لاحقا، ستقوم سيرتك بتوفير أغلب خدماتها مجانا لهذه العملة. وبالنسبة للكي واي سي التابع لشركة سيرتك فهو ينقسم إلى عدة أقسام، هنالك البرونزي والسيلفر والذهبي، حيث يعد الذهبي هو أعلاه، حيث يكون قد قدم الفريق الأساسي بأكمله أكبر قدر من المعلومات الأساسية والضمانات التي يمكن التحقق منها، مما يدل على مستوى عالي جدا من الشفافية والمساءلة. فعندما يتم عمل KYC للفريق يتم التأكد من هويات الفريق وخبراتهم، وهذا الفريق يقدم وثائق، وهذه الوثائق التي قدمها في هذه الحالة هي عالية المصداقية، فبالتالي يمكن التحقق من مصداقية هذه الوثائق. وفي حالة الجولد أيضا يتم التحقق من كامل أعضاء الفريق، وفي السيلفر أيضا يتم التحقق من كامل أعضاء الفريق، بينما في البرونز يقدم الفريق عدة أفراد يتم التحقق منهم وليس جميعهم، وتكون المعلومات والوثائق المقدمة أقل درجة من الجولد مثلا. وأيضا ستشاهد بجانب كل شعار مثلا الجولد
تيار 1 أو 2 أو 3، وهذا يعبر عن المكان الجغرافي. وفي هذه الحالة يتم تحديد فيما إذا كان المكان الجغرافي لهذا الفريق متعاون قضائيا ولديه نظام عدالة جنائي وأيضا مكافحة لغسيل الأموال، وأعلى رتبة هي التيار 1، وهذا الأمر أيضا هام جدا. فبالتالي إذا كان هنالك أي انتهاك للفريق سيتم مقاضاته. فأنت كمستثمر من خلال هذه المعلومات تستطيع أن تقوم بتقييم الفريق والتأكد بأنه فريق شفاف أم لا. هكذا انتهينا من قسم ال KYC. الآن سندخل على البروجكت Maturity Matrix، أي مقياس النضج للمشروع، حيث يتم قياس مقدار نضج هذا المشروع مقارنة بمشاريع الويب 3. وهنا كما نشاهد بأنه عالي هاي، وعمر المشروع هو 6 سنوات، وعمر التوكن أي العملة 5 سنوات، والماركت كاب هو 6 مليار. وهنا أيضا يتم مقارنة نضج هذا المشروع بالمشاريع الأخرى، فكما نشاهد بأن الحالة هنا متوسطة. أما بالنسبة عن قسم الأكتيف يوزر جيوغرافي، فهنا يتم قياس الأعضاء النشيطين الذين يستخدمون هذا المشروع أو هذا الإيكو سيستم لهذه العملة. وكما نشاهد هنا بأن هنالك ما يزيد عن 4000 شخص يستخدم هذا المشروع، وهؤلاء الأشخاص هم قاموا بعمل أكثر من 5 حوالات على هذا المشروع خلال آخر 7 أيام، أي أنه يتم اعتبار هذا المستخدم نشيط إذا قام بأكثر من 5 تفاعلات في الأسبوع. وبالتالي هذا الرقم لا يعبر عن عدد المستخدمين لكل نماتك، وإنما يعبر عن المستخدمين النشيطين. وهذا الرقم أيضا يعبر عن عدد الحوالات الكلي لهؤلاء المستخدمين. وفي هذا الصندوق يعبر عن عدد الحوالات لنفس رمز هذه العملة. وفي الصندوق الأخير يعبر عن المنطقة الزمنية. فيمكنك أن تتصفح الخارطة وتشاهد بأن أكثر الأعضاء مثلا كانوا متفاعلين في الوقت الزمني كذا. فيمكنك مثلا أن تستخدم هذه الفترة الزمنية وعمل دراستك الخاصة لتعلم ما هي المناطق الجغرافية أو الأوقات التي يكون أغلب مجتمع هذه العملة نشيط فيها. أما بالنسبة عن الفندق هيستوري، فهو يعبر عن التمويل الذي جاء لهذا المشروع من أطراف خارجية. فكما نشاهد هنا بأن عملة ماتيك أو بوليغون تلقت $1,000,000 في تاريخ كذا، وتلقت أيضا 450 مليون دولار في هذا التاريخ. وهنا يظهر اسم الأشخاص أو المؤسسات التي قامت بالاستثمار أو تمويل هذا المشروع. هكذا انتهينا من هذا القسم. وفي حال كان لديك أي سؤال أو استفسار، ما عليك إلا الدخول إلى المدرسة الخاصة بنا، سأضع الرابط في أول تعليق، ويمكنك طرح السؤال في قسم المساعدة. الآن سنقوم بالدخول إلى المعيار الثالث، ألا وهو الأوبريشنال. فكما نشاهد بأن التقييم هو 92%، وهنا يظهر السجل الخاص بهذا التقييم. أما عن قسم البج باونتي بروجرام، فهو يعبر عن برامج البج باونتي التي قمنا بشرحها سابقا، ولكن سنقوم بإعادتها بشكل مختصر. الآن كما نعلم بأن هناك الكثير من الأخطاء والاختراقات التي تحدث على العملات الرقمية، فهذا الأمر أدى إلى إيجاد برامج تسمى البج باونتي، أي مكافأة الثغرات. يقوم مثلا الكوميونتي والفريق المطور لعملة بيليغون بالاشتراك بهذه البرامج. فمثلا يقول لأي شخص إذا وجدت ثغرة برمجية لدينا سنكافئك مثلا مقابل $1,000,000، وهذا أمر هام جدا. وأي مشروع يقوم بالمشاركة في برامج البج باونتي، خاصة المشاريع الناشئة، هذا يعبر عن قوة الفريق والمجتمع الخاص به. وهنا كما نشاهد بأن ماتيك لم تقم بالاشتراك ببرامج البج باونتي الخاصة بسيرتك. وهنا في هذا الصندوق يقدم لك أيضا إذا كانت هذه العملة قد اشتركت في برامج بج باونتي أخرى، ولكن هذا القسم يتم تحديثه بشكل مستمر، وأتوقع بأن ماتيك هي مشتركة أيضا في برامج البج باونتي، فسنشاهد قريبا بأنه سيتم تحديث هذه الحالة. أما هنا بالنسبة للويب سايت سكان، فنحن نعلم بأن لكل عملة رقمية موقع إلكتروني خاص بها، وهذا الموقع يسهل وصول المستخدم العادي إلى البلوك تشين، وهذا الموقع أيضا يجب أن يكون آمن. فهنا يتم فحص هذا الموقع بشكل لحظي من سكاي نت، فيتم فحص درجة الأمان الخاصة بهذه الموقع. فأنت كمستثمر ليس هنالك داعي أن تدخل في جميع هذه المصطلحات المعقدة، فقط قم بالنظر إلى أقصى اليسار، فستشاهد بأن النتورك سكيورتي هو هاي، والابلكيشن سكيورتي هاي، والدي ان اس هيلثي هو هاي. فقط عندما تشاهد هاي أي بأن السكيورتي مرتفع، هنا انتهى، فهذا الموقع يعد آمن. أما في القسم الأخير Incident History، فهو يعبر في حال إذا كان تعرض هذا المشروع لمشاكل أمنية أو اختراقات أو ما إلى ذلك. وهنا كما نشاهد بأنه لم يتم العثور على أي مشاكل أمنية قد وقع بها هذا المشروع آخر 90 يوما. الآن سننتقل إلى قسم الجوفرنس، الحوكمة. هنا في قسم السنتراليزيشن سكانينج يتم تقييم اللامركزية ونظام الحوكمة، حيث تقوم سكاي نت بعمل مسح للعقد الذكي لهذه العملة، وأيضا تقوم بتحليل توزيع نسبة التوكن. في الصندوق الأول هنا يظهر لنا العقد الذي تم مسحه، فيمكنك أن تنقر هنا وتشاهد ربما سيكون أكثر من عقد لهذه العملة. وهنا يظهر عمر هذه العملة والعنوان الذي قام بإنشاء هذا العقد. أما الصندوق الثاني الذي يسمى Contract Uncertainty،
أي تعني عدم اليقين في العقد. الآن إذا كنت شخص مبتدئ ليس هنالك داعي أن تقوم بفهم كل هذه الأمور بشكل مفصل، يمكنك فقط النظر هنا past أو attention. فإذا كانت جميع الأقسام تم الإشارة إليها بpast فهذا يعني بأنه ليس هنالك مخاطر محتملة من هذه الأمور. أما attention فيجب عليك الانتباه إلى هذا الأمر وعمل دراستك الشخصية ومن ثم تقييم الوضع. فسنقوم بشرح هذه الأمور بشكل بسيط. فبالنسبة للأوبن سورس هذا يعني بأن هذا الكود هو أوبن سورس أي مفتوح المصدر. فنحن نعلم بأن أغلب العملات الرقمية في البلوك تشين الكود الخاص بها هو ظاهر للجميع، فبالتالي يمكن لأي شخص قراءته ويمكن أيضا لشركات التدقيق الاطلاع عليه وتدقيقه وتتأكد بأن هذا الكود هو سليم من أي مخاطر. ففي حال كانت هنالك أكواد غير أوبن سورس أي غير مفتوحة المصدر فبالتالي لن يستطيع أي أحد الاطلاع عليها، فبالتالي ربما ستكون بعض آليات هذا العقد خطرة لأننا لا نستطيع أن نقوم بالاطلاع على هذا الكود البرمجي. فدائما يفضل أن تكون جميع الأكواد هي اوبن سورس. أما بالنسبة للبروكسي كونتراكت فهنا يعبر إذا كان هذا العقد يحتوي على بروكسي كونتراكت أم لا، وفي حال احتوى العقد على بروكسي كونتراكت فهذا الأمر ربما سيكون خطير. الآن نعلم عندما يتم نشر السمارت كونتراكت على البلوك تشين هنالك بعض الأمور لا يمكن التعديل عليها، فبالتالي يقوم بعض المطورين بوضع خاصية البروكسي كونتراكت أي يستطيع أن يقوم بتغيير منطق العقد بالكامل مع الحفاظ على نفس الأدرس. فربما مثلا إذا كان الفريق احتيالي يقوم بوضع هذه الخاصية ويكون الكود الخاص به سليم لا يحتوي على أي مشاكل ومن ثم يقوم بتغيير منطق العقد، ولكن في بعض الأحيان يقوم المطورين بوضعها وذلك لكي يستطيعوا أن يقوموا بالتعديل والتطوير على هذا العقد. ليس بالضرورة أن يعني هذا الأمر بأن هذا السمارت كونتراكت مثلا احتيالي أم لا، ولكن يفضل عدم احتواء العقد على البروكسي كونتراكت. أما بالنسبة للإكسترنالي كول ريسك ففي حالة وجود هذا الأمر فهذا يعني أن العقد يقوم باستدعاء وظيفة عقد آخر. فمثلا الآن عندما يتم تطوير عقد معين نحن نستطيع أن نتأكد بأن هذا العقد لا يحتوي على أي مشاكل أو مخاطر، ولكن إذا كان هنالك external code risk فيقوم هذا العقد عند تنفيذ وظيفة أساسية داخله يقوم بأخذ بيانات من عقد آخر، فربما هذا العقد الآخر سيؤدي إلى ضرر في نفس هذا السمارت كونتراكت. فبالتالي يفضل ايضا عدم احتواء السمارت كونتراكت على اكسترنال كول. اما بالنسبه للمند فانكشن هذا يعبر بان هذا العقد يحتوي على الفانكشن اي الداله او الخاصيه التي يستطيع من خلالها طباعه التوكن. فاذا كان هنالك تحكمات مركزيه في هذا العقد فبالتالي يمكن ان يتم استغلاله بشكل خطير. وهنا كما نشاهد بان هذا العقد لا يحتوي على اي من الامور التي ذكرناها. اما بالنسبه عن السيلف ديستركت هذا يعني بان العقد يمتلك خاصيه التدمير الذاتي، وهذه الخاصيه تتيح للعقد ان يقوم بتدمير نفسه اي يختفي عن البلوك تشين، ويتم تحويل جميع العملات هذا العقد الى الايثيريوم مثلا في حال كان هذا السمارت كونتراكت على الايثيريوم، ويتم ارسال هذا الايثيريوم الى عقد محدد مسبقا. فبالتالي يفضل ايضا عدم احتواء اي سمارت كونتراكت على هذا الامر. اما بالنسبه للصندوق الذي يسمى اونر بريفليج اي امتيازات المالك اي بالامتيازات التي يمتلكها حساب المالك، فايضا يفضل ان يكون المالك ليس لديه اي سلطه او اي امتيازات حيث تمكنه هذه الامتيازات بالتلاعب بالعقد. فكما نشاهد هنا بانه لا يوجد سوى امتياز واحد لهذا العقد. فبالنسبه لي ريتريف اونرشيب فهذا يعني بان هذا العقد لديه الفانكشن او الداله المسؤوله عن استعاده ملكيه هذا العقد، وهنا كما نشاهد في هذه الخاصيه غير موجوده في هذا العقد. اما بالنسبه للبالانس موديفايبل فهذا يعني بأن مالك العقد لديه القدرة على تعديل رصيد أي شخص يحمل هذه العملة، وهذا الأمر غير موجود في هذا العقد. أما بالنسبة للهيدن أونر أي المالك المخفي أي هل يوجد مالك مخفي لهذا العقد أم لا؟ فإذا وجد مالك مخفي هذا يعني بأن المطور ما زال يستطيع التلاعب بالعقد، وحتى لو تم التخلي عن الملكية ويتم هذا الأمر حتى لو تخلى المالك عن ملكية هذا العقد. وكما نشاهد هنا بأن هذا الأمر تم العثور عليه في هذا الكونتراكت، ودائما ما يتم نصح هؤلاء المطورين بأن يقوموا بحماية هذا الأدرس المسؤول مثلا عن الامتيازات التي يمكن أن تلحق ضرر بهذا المشروع، فيتم مثلا إخبارهم من شركات التدقيق أن يقوم بعمل توقيع متعددة على هذا العقد وأن يقوم بعمل أيضا تايم لوك. أما بالنسبة عن كرياتور بيرسنتج فهنا يعبر عن عدد العملات التي يحتفظ بها ناشر العقد الشخص الذي قام بنشر العقد، وهنا كما نشاهد 0. أما بالنسبة عن الأونر شيب ريناونس فهذا يعني هل تخلى صاحب العقد عن ملكية هذا العقد أم لا؟ فكما نشاهد بأنه نعم تم التخلي عن ملكية العقد لهذا الكونتراكت. أما بالنسبة للأونر بيرسنتج فهي نفس الكرياتور بيرسنتج ولكن هنا للكونتراكت أونر، وكما نشاهد هنا بأنه ليس هنالك أي نسبة يحملها أدرس الأونر كونتراكت. هكذا انتهينا من هذا الصندوق، سننتقل إلى الصندوق الآخر الذي يسمى تريدنج كونسترينت أي قيود التداول. فكما نشاهد لا يوجد سوى تنبيه واحد على هذه الخانات. أما بالنسبة عن الهاني بوت أي مصائد العسل يوجد هنالك عدة أنواع للمصائد العسل، ولكن هنا باختصار في حال كان هذا العقد يحتوي على هاني بوت فبالتالي في حال قمت أنت مثلا بشراء التوكن ستقع في المصيدة ولن تستطيع استخراج أو بيع أو تحويل أي توكن، فسيقوم منشئ العقد بسحب هذه الأموال وسرقتها، وغالبا ما يتم إغراء المستثمرين وتحفيزهم مثلا لاستخدام هذا السمارت كونتراكت، فبالتالي أي دولار ستودعه لن تستطيع أن تقوم بسحبه. أما بالنسبة عن الباي والسيل تاكس فهذا يعبر عن الضريبة هل
يحتوي هذا العقد على ضريبة عند عملية البيع أو الشراء، وهنا لا توجد أي ضريبة على هذا الأمر. أي هل يستطيع هذا الكونتراكت أن يقوم تعديل على هذه الضريبة بالزيادة أو النقصان مثلا أم لا؟ وكما نشاهد بأن هذا الأمر غير موجود هنا. أما بالنسبة للترانسفير بوزابل فهذا يعني هل يمتلك هذا العقد خاصية إيقاف التحويلات أم لا؟ وهنا كما نشاهد نعم يمتلك هذا العقد هذه الخاصية. أما بالنسبة للأنتي وايل فهذا يعني هل يمتلك العقد خاصية وضع سقف معين مثلا لمبلغ الحوالات أو مبلغ محدد مثلا يمكن الاحتفاظ به في المحفظة، أو هنالك سقف معين لكل حامل لهذه العملة أم لا؟ وهنا نفس الأمر في الموديفايدبل أنتي وايل، هل هنالك دالة أو فانكشن مسؤولة عن تغيير هذا السقف في حال وجوده أم لا؟ أما بالنسبة للبلاك ليست فهذا يعني هل يحتوي هذا العقد على الدالة المسؤولة عن البلاك ليست أم لا؟ وهنا كما نشاهد بأن هذا الأمر غير موجود في هذا العقد. بالنسبة لدالة بلاك ليست فهذا يعني بأن العقد لديه خاصية إيقاف رصيد معين في محفظة ما مثلا، فبالتالي لن تستطيع تتحكم في العملات الخاصة بك. ونحن حاليا لأن أغلب العملات الرقمية يتم إنشاؤها من مطورين مجهولين وليس من شركات منظمة وموجودة على أرض الواقع وخاضعة للقانون، فبالتالي يفضل في مثل هذه الحالات أن لا يحتوي هذا العقد على الدالة المسؤولة عن البلاك ليست. هكذا انتهينا من السنتراليزيشن سكانينج، وسندخل في التوكن هولدر اناليسيس. فهنا كما نشاهد بأن عدد الهولدر أي الأشخاص الذين يحملون هذه العملة في محافظهم هو 600 ألف تقريبا، وهنا مؤشر يشير إلى حركة الحيتان، وهذا مصطلح في العملات الرقمية يشير إلى الأشخاص الذي لديهم نسبة كبيرة من التوكن، ويتم احتساب هذا المؤشر بناء على المحافظ التي تحتوي على 1% أو أكثر من نسبة التوكن الكلية في هذا الادرس الخاص بالحوت. اما في هذا القسم توب 10 هولدر بيرسنتج التابعه للمنصات ولعناوين الحرق، فهنا يتم قياس اكبر 10 محافظ اي ادرس تحتوي على نسبه كبيره من التوكن، وايضا يتم استثناء عناوين المنصات وعناوين الحرق والعناوين التي لديها وظيفه رئيسيه في هذا الكونتراكت. اما بالنسبه للبروجكت بيرسنتج فهنا يعبر عن النسبة التي يمتلكها منشئ العقد الكرياتور ادرس، وهنا منشئ العقد ليس لديه أي كمية من هذه العملة. وهنا في هذا البوكس توكن هولدر جروث فهي رسمة بيانية تبين حجم الزيادة لحاملين هذا الرمز. هكذا انتهينا من قسم الجفرنس، وسندخل إلى قسم الماركت. فهنا كما شاهد في هذا الصندوق يظهر سعر التوكن وحجم التداول الخاص به وحجم هذا التداول على المنصات المركزية واللامركزية وأيضا الماركت كاب. وفي الأسفل يظهر لدينا المنصات المدرجة لهذا التوكن ونسبة هذا التوكن أو العملة في هذه المنصات المركزية وأيضا اللامركزية، وحجم التدفق أي الإيداع والسحب لهذه العملة في هذه المنصات. وهنا أيضا يتم عمل دراسات من حيث الدابس المبنية عليه والترانزاكشن والفوليوم والقيمة المغلقة على هذا العقد، لأن ماتيك هي عبارة عن لاير 2 أي طبقة ثانية على شبكة الإيثيريوم، وهذا الأمر قمنا بشرحه في دورة احتراف الاستثمار في الدروس الأولى. فهذه التحليلات لن تجدها في جميع العملات الرقمية، هي فقط متعلقة في اللاير 2، فيمكنكم أن تقرأ وتطلع على هذه البيانات وتعرف حجم الأموال المغلقة في هذا وعدة الحوالات في الثانية والغاز والكثير من الأمور المهمة. أما الآن سننتقل إلى قسم الكوميونتي، وهنا أيضا تقوم سكاينت بإصدار سكور معين لمواقع السوشيال ميديا التابعة لهذا المشروع، مثلا لموقع إكس والتليجرام، وتظهر عدد المتابعين وكمية الزيادة والنقصان في عدد المتابعين خلال 24 ساعة وعدد التغريدات معدل الزيادة، وأيضا تظهر عمر حساب تويتر. وأيضا في التليجرام نفس الأمر يتم عمل نفس الدراسات. هكذا انتهينا من شرح البدائيات الست التي تعتمدها سكاينت لإصدار السكيورتي سكور. أتمنى بأن تكون الفكرة العامة وصلت إلى الجميع، وفي حال كان لديك أي سؤال أو استفسار لا تتردد في طرحه في المدرسة الخاصة بنا على التليجرام، سأترك الرابط في أول تعليق. وإلى اللقاء.